اليوم المنتخب الوطني التونسي يلعب مباراته في دور 16 ضد المنتخب المالي. مباراة صعيبة، ماهي سهلة، مباراة فيها الكاسح، فيها الجرينتا. باهي، انت اجا معايا توا تعطيك القنوات الناقله وكل تفاصيل المباراة، وخاصة اخر ماتش نعطيكم توقعاتي. ما تنساش تعمل like وال abonner وهيا نبداو. اليوم المنتخب الوطني التونسي سوف يواجه المنتخب المالي، سوف تكون على قناة ناقلة على بين سبور 1 تحت تعليق عصام الشوالي. سوف تكون على الساعة 8 بتوقيت تونس والجزائر وفرنسا واسبانيا والمانيا، وسوف تكون على الساعة 10 بتوقيت قطر الدوحة. المباراة هذه ما يسال المنتخب التونسي صعيبة، كهو هذا خروج المغلوب، تربح تترشح، تخرج ترشح، تخرج تخسر تروح. كما قال لك علي العابي تو ال Coupe d'Afrique بدات، تو نشوفوا الجرين، نشوفوا القوة. انت تو تعطيك انا توقعاتي اللي يقول لك الماتش تاع 1-0، يا تونس تماركي 1-0 وتروح تسكر الماتش من الاول. انا فما التوقع الاول هو تونس تماركي اول 10 دقائق، لازم تماركي اول 10 دقائق وتسكر ال défense، تهبط ال bloc اللوطه وتلعب على ال contre. نقول 1-0، اما ذي راهي مليح صعيب شوية. اما الاصح المنتخب التونسي ان شاء الله بقدره الله اليوم سينتصر بنتيجة 2-1. انا نتوقع المنتخب التونسي ينتصر بنتيجة 2-1، هدف اول في الدقيقة 10 يعدلون المالي، المنتخب المالي في الدقيقة 40 50، وفي الدقائق الاخيرة المنتخب التونسي ماركي الهدف الفوز. ان شاء الله مربوحه. تونس، تعطيهم توقعاتكم في ال commentaire. ان شاء الله يطلع يعجبك، تعمل like وال abonner، والسلام عليكم.